بسم الله، اهلا بكم يا شباب. النهارده تعالوا نراجع مع بعض يونيتي 2 الوحده الثانيه لو كلوب دي غورمون، نادي البدناء او محبي الطعام. ومعانا لسون 3 الدرس الثالث اكسبريمي دي كونتيتي، التعبير عن الكميات. Tu mets combien de pommes dans ton gâteau? J'en mets 5. Et tu mets du sucre? Oui, j'en mets 250 grammes. هنتعلم مع بعض الأرقام الكبيرة les grands nombres. معانا هنا الأرقام 100 والرقم 1000. لو عاوز أقول 100 هقول 100 200 300 400. بحط هنا الرقم ثم 100. لاحظ أن 100 بها حرف اس، لأنه لو جه قبلها عدد يجب أن أضع في آخرها حرف اس. أما 1000 العدد أو الرقم 100000 لا يوضع في آخره أبدا حرف اس. لو عاوز أقول 101 هقول 101. لو عاوز أقول 108 مثلا هقول 108، وكذلك الرقم 100000. ناخد مثال، العدد 954 هيبقى 900 بيمثل 900 و54 54. 350 هتبقى 300 بتمثل 300 و50 بتمثل 50. العدد 5421 5000 هيبقى 5000. طب 400 400. طب 21 21. وهكذا ممكن نكتب أي عدد احنا عايزينه لو عرفنا أساسيات تكوين الأعداد الفرنسية. Pour indiquer la quantité، لكي نشير أو نوضح الكمية نتبع التالي. عندنا نوعين من الكميات: quantité précise كميات محددة، quantité imprécise كميات غير محددة. هنبدأ ب quantité précise الكميات المحددة. الجملة الأولى Tu veux une pomme؟ هل تريد تفاحة؟ فين الكمية هنا؟ الكمية بنعبر عنها بأداة النكرة التي تشير هنا إلى العدد واحد. هل أنت تريد une pomme تفاحة؟ أو دو أو 2 pour le goûter لوجبة التصبيرة. الجملة الثانية بتحتوي على الرقم 2 وهو هنا يشير إلى الكمية المحددة. الجملة الثانية Je veux أنا أريد 2 pommes تفاحتين. J'en veux 2 أنا أريد منهم 2. عندنا اللي بيشير إلى الكونتيتي الكميات هنا الرقم 2 في الجملة الأولى والثانية، والضمير الشخصي on الذي يحل محل المفعول المسبوق بعدد وهو هنا 2 pommes تفاحتين. Vous achetez du saucisson؟ هل أنتم تشتروا سجق؟ هنا في هذه الجملة نجد أن الكمية هي دي، وهو هنا أداة تجزئة توضع أمام الاسم لكي تدل على جزء منه. أدوات التجزئة اللي احنا عارفينهم: دي للمذكر، دو لا للمفرد المؤنث، دو الأبوستروف أمام حرف متحرك، ودي للجمع. الجملة الثانية oui on achète نعم نحن نشتري 200 جرام 200 جرام من سوسيسون. نعبر عن الكمية هنا باستخدام العدد 200 والكمية جرام من. لاحظ أن حرف الجر 2 الذي يأتي بعد الكلمات التي تدل على الكمية لا يتغير شكله. ممكن نكتب الجملة دي بطريقة مختلفة. هنقول oui on en achète 200 جرام نعم نحن نشتري منها 200 جرام. استخدمنا الضمير الشخصي on بدلا من المفعول saucisson المسبوق بكلمة تدل على الكمية. نعم نحن نشتري منها 200 جرام. عرفنا من شوية ازاي نعبر عن quantité précise الكميات المحددة. تعالوا دلوقتي نتعلم ازاي نعبر عن des quantités imprécises الكميات غير المحددة.
عندنا الظرف un peu قليلا وبوكو كثيرا، طبعا الاتنين عكس بعض. عندنا ظروف الكمية moins و plus و autant اللي بيجي معاهم حرف الجر دو جميعا، يعني أنا ممكن أقول un peu de قليل من، beaucoup de كثير من، moins de أقل من، plus de أكثر من، autant de قدر مساوي من. لاحظ كمان ان انا ما بغيرش دو، هي ممكن تبقى دي ابوستروف قصاد حرف متحرك او دو فقط لا غير، بس بشرط لازم يجي بعدهم اسم. ممكن نقول ان كيلو دو بوم، كيلو من التفاح. ان ليفر دو جامبون، نصف كيلو من الجامبون. هنا ان ليفر عبارة عن مكيال مقداره 450 جرام أي نصف كيلو تقريبا. عندنا ان دومي كيلو دو بوم دو تيغ، نصف كيلو من البطاطس. عندنا un morceau de fromage، قطعة من الجبنة. عندنا une boîte de petits pois، علبة من البسلة. un litre d'huile، لتر من الزيت. 300 جرام de saucisson، 300 جرام من السجق. un demi litre d'huile، نصف لتر من الزيت. لاحظت عزيزي الطالب ان انا بستخدم حرف الجر دو او دي ابوستروف فقط بعد هذه التعبيرات التي تدل على الكميات امبريسيز غير المحددة. دي كونتيتي امبريسيز ايضا مثل un morceau de fromage كما ذكرنا، قطعة من الجبن. une bouteille de jus، زجاجة من العصير. un pot de confiture، علبة أو زجاجة من المربى. un tube de dentifrice، أنبوب من معجون الأسنان. une tranche de jambon، شريحة من الجامبون وهي نوع من اللحوم المصنعة. une plaquette de beurre، يعني قالب من الزبدة. un paquet de biscuits، علبة من البسكوت. كل هذه التعبيرات بتاخد معها حرف الجر دو زائد الاسم، ولا يتغير شكل حرف الجر دو أبدا. تعالوا نشوف les quantités imprécises، ظروف الكمية غير المحددة مع الأفعال avec un verbe. الجملة اللي معانا بتقول il cuisine beaucoup، هو يطبخ كثيرا. فين هنا الكمية الغير محددة؟ جاءت من الظرف بوكو اللي جه بعد الفيرب، إذا الظرف يوضع بعد الفيرب، يطبخ كثيرا. il mange، هو يأكل un peu قليلا. فين هنا الكمية؟ جاءت من un peu قليلا اللي جت بعد الفيرب mange يأكل. il mange plus qu'un adulte، هو يأكل أكثر من شاب أو رجل بالغ. il mange moins qu'un adulte، هو يأكل أقل من adulte رجل بالغ. استخدمنا هنا للتعبير عن الكمية غير المحددة أدوات المقارنة plus que أكثر من، moins que أقل من، وهي أدوات تقارن الفيرب. les quantités imprécises، الكميات غير المحددة avec un nom، مع الاسم. أعزائي لو قلنا ظرف الكمية اللي بيجي بعديه اسم يبقى لازمنا حرف الجر دو بعده، لأن حرف الجر دو هنا بمعنى من ويأتي بعده الاسم. ناخد مثال، الماء هي تضع un peu de قليل من beurre الزبدة dans son gâteau في الجاتو. et autant de وقدر مساوي من الماء que de lait واللبن. إذن un peu de و autant de الاتنين بيعبروا عن كمية امبريسيز غير محددة، جبنا بعدهم حرف الجر دو لأن بعدهم أسماء. يا شباب ايه الفرق ما بين ب و un peu de؟ ب بمعنى قليل، وهنا يستخدم للمبالغة ويأتي بعد الفيرب. أما un peu de هو بيعبر عن الكمية ويأتي بعده اسم كما في الجملة التي ذكرناها منذ قليل. un peu de beurre
القليل من الزبدة. الزبدة هنا اسم، يبقى لازم نستخدم دو بعد ظرف الكمية. تعالوا نشوف المثال ده. Mon père والدي emploi يشرب منها، يشرب من أي مشروب، peu القليل le matin صباحا. استخدمنا هنا ب وليس un peu de. ليه؟ لأن ب لم يأتي بعدها اسم يعبر عن الكمية. le matin هنا ظرف زمان، وب جاء قبلها verb. Mon père والدي يشرب منها القليل le matin صباحا. الكمية الغير محددة مع الضمير الشخصي on. أعزائي، نستخدم الضمير الشخصي on الذي يحل محل المفعول الذي يسبق ب5 أشياء. تعالوا نتعرف عليهم أو نفتكرهم. الضمير الشخصي on يحل محل مفعول مسبوق بأداة نكرة تدل على العدد، أداة تجزئة، أي رقم أو عدد، مفعول مسبوق بظرف كمية، وحرف الجر de. مثال: des fruits فواكه، et l'on mange beaucoup هو يأكل منها كثيرا. on هنا حلت محل مفعول مسبوق بظرف كمية. ظرف الكمية هنا، أو تعالوا نقول الجملة il mange beaucoup de fruits هو يأكل كثير من الفاكهة. تم استبدال كلمة de fruits بالضمير الشخصي on، وتم الإبقاء على ظرف الكمية في الإثبات. أما في النفي فيتم نفي الضمير الشخصي والفيرب معا. il n'en mange pas هو لا يأكل منها autant que moi مثلي. يأكل من ايه؟ de fruits. إذن de fruits هي المفعول الذي تم حذفه واستبداله بالضمير الشخصي on. عندما نريد السؤال عن الكمية سواء المحددة أو غير المحددة نستخدم كلمة الاستفهام combien بمعنى كم. combien de kilos كم من الكيلوات tu achètes أنت تشتري. استخدمنا هنا كلمة combien de وأتى بعدها اسم جمع للسؤال عن العدد. مثال آخر: des pommes تفاحات. combien كم vous en voulez أنتم تريدوا منها، أي من التفاحات. سألنا هنا عن عدد التفاح. نقول الجملة بطريقة تانية: combien est-ce كم vous en voulez أنتم تريدوا منها. لاحظ أن وجود اسك هنا ليس له معنى، ولكنه يوضع بعد كلمة الاستفهام لكي أرتب الجملة بترتيبها الطبيعي: فاعل وفعل ومفعول. أعزائي، تعالوا نراجع مع بعض اللي احنا فهمناه من الكميات. احنا عبرنا عن الكمية، قلنا les quantités précises الكمية المحددة. نعرف ازاي الكمية المحددة. تعالوا نراجع المثال التالي: tu mets combien de pommes dans ton gâteau كم من التفاحات تضع في الجاتو. je mets 2 pommes. في هذا المثال عبرنا عن الكمية المحددة باستخدام صفة عددية وهو الرقم 2. je mets une tranche de pommes. في هذا المثال عبرنا عن الكمية باستخدام une tranche de وبمعنى شريحة من. كمان خدنا بعض المفردات التي تعبر عن الكمية مثل un peu de وهو بمعنى برطمان من، un litre de لتر من. لاحظ أن هذه المفردات يأتي بعدها حرف الجر de وشكله لا يتغير أبدا مثل un verre de كوب من الماء. عبرنا أيضا عن les quantités imprécises الكميات الغير محددة باستخدام ظرف الكمية l'adverbe de quantité. مثال: un peu de farine, assez de farine, beaucoup de farine, trop de farine. لاحظ أن ظرف الكمية إذا جاء بعده اسم نستخدم معه حرف الجر de، وشكل حرف الجر de لا يتغير بعد ظرف الكمية وقبل الاسم. نستخدم ظرف الكمية مع الفيرب، وفي هذه الحالة نستغنى
عن حرف الجر de. مثال je bois beaucoup أنا أشرب كثيرا. je bois peu أنا أشرب قليلا. ممكن كمان نستخدم الضمير الشخصي on للتعبير عن الكمية، وإذا استخدمنا ظرف كمية في نفس الجملة فإننا نحذف de أو نستغنى عنها لعدم الحاجة لها. j'en bois beaucoup أنا أشرب منه الكثير. L'alimentation type d'une famille française. Écoute et indique la quantité. 1. A. Il mange 246 grammes de viande. 2. B. Il mange 1592 grammes de fruits et légumes. 3. C. Il mange 950 grammes de pain. 4. D. Il mange 353 grammes de poulet. 5, E. Il mange 211 grammes de poisson. 6, F. Il mange 1268 grammes de pommes de terre, riz et pâtes. 7, G. Il mange 844 grammes de produits laitiers. المثال الأول je suis point fatigué أنا أكون نقط متعب. أنا هنا هختار الإجابة الصحيحة ب. ليه؟ لأن un peu de ظرف كمية يأتي بعده اسم والنقط بعدها fatigué وهي صفة بمعنى مجهد. Tu mets beaucoup d'ananas dans la salade de fruits. هل تضع الكثير من الأناناس في سلطة الفواكه؟ الإجابة oui j'en mets أنا أضع منها، وتكون الإجابة الصحيحة هنا un peu القليل. طب ليه اخترنا un peu؟ لأن الجملة أصلها je mets un peu أنا أضع قليل من أناناس. شلنا كلمة أناناس واستبدلناها بالضمير الشخصي on، إذن يجب أن نستخدم un peu. أما peu فهي ما تنفعش عشان ما بتاخدش هنا de، و un peu de برضو ما تنفعش علشان حرف الجر de حذفناه مع المفعول واستبدلناه ب on. نعم أنا أتناول منه القليل. Pour la recette de la crêpe il faut farine que de sauce. لاحظ هنا ان النقط بعدها اسم وهو فارين الدقيق. ظرف الكمية الذي يأتي قبل الاسم يجب ان يكون بعده حرف الجر de. اذا الإجابة الصحيحة هتكون il faut يجب وضع autant de farine que de sauce قدر من الدقيق مساوي للصوص. Tu mets 5 pommes dans la recette? Non. Il faut 2 pommes. J'en mets. الإجابة هنا هتكون موان القليل. أنا أضع منها القليل. دو هنا بتخليني ما اختارش الاتنين دول لأن دو يأتي بعدهم اسم، وهنا الاسم تم حذفه أو استبداله بالضمير الشخصي on. إذن موان هي الإجابة الصحيحة. بوين شا تيا القطط أنت تمتلك. الإجابة الصحيحة هنا لازم تحتوي على حرف الجر de. هيبقى combien de chats كم من القطط أنت تمتلك. أما combien لا ما تنفعش عشان ما بعدهاش de، و combien coûte تسأل عن السعر. Les Français aiment le fromage. الفرنسيين يحبوا الجبنة. ils نقط mange beaucoup يأكلوا كثيرا. النقط هنا جاي بعدها فيرب manger بالإضافة إلى ظرف كمية، يبقى إذن الإجابة الصحيحة ils en mangent beaucoup هم يأكلوا منها يعني من الجبنة الكثير. Vous précisez au vendeur la quantité de fruits que vous voulez acheter. Vous lui dites. انت بتوضح للبائع الكمية أو كمية الفاكهة اللي انت عاوز تشتريها، فانت هتقول له ايه هنا اللي يناسب الفاكهة. أيوة الإجابة الأخيرة j'en veux 2 أنا أريد منها 2. أما الإجابة اللي فيها لتر ده طبعا لتر يناسب السوائل، و200 جرام بيناسب الأشياء اللي بيتم تقطيعها زي الجبنة. pour acheter des légumes عشان تشتري خضروات vous dites au vendeur هتقول للبائع je voudrais 2 كيلو de carottes أنا أريد 2 كيلو جزر.
دي الإجابة الصحيحة. لكن الإجابة اللي فيها دو فيوند لحمة أو دو لي لبن طبعا ما تنفعش، ما تناسبش هنا المعنى. Le pâtissier vous demande ce que vous voulez. Vous dites. الحلواني بيسألكم ايه اللي انتم عايزينه، فانتم هتقولوا 2 كيلو دورانج، 2 كيلو برتقان، un gâteau au chocolat، جاتو بالشوكولاتة، une bouteille de minéral، زجاجة من المياه المعدنية. لا، الإجابة الصحيحة هنا هتكون un gâteau au chocolat، لأن ده بيناسب المحل اللي أنا رايحه عند pâtissier الحلواني. Le médecin te demande la quantité de l'eau que tu bois, tu dis. الطبيب بيسألك عن كمية الماء اللي انت بتشربها، انت اللي هتقول Je bois 2 litres d'eau par jour. أنا أشرب 2 لتر مية في اليوم. Je n'aime pas boire de gazeuse. أنا لا أحب أن أشرب المياه الغازية. Combien de litres، كم من اللترات de من الماء bois-tu par jour، تشرب par jour يوميا. طبعا الإجابة هتبقى Je bois 2 litres d'eau، أنا أشرب 2 لتر مية par jour يوميا. Vous allez chez le pâtissier avec ta sœur. ذهبت إلى الحلواني مع أختك. Raconter، احكي. Glace، quantité، parfum. أعزائي، هبدأ الموضوع بهذه الجملة. هقول J'ai une petite faim، يعني أنا جعان قليلا. Je vais chez le pâtissier avec ma sœur. أنا ذهبت عند الحلواني مع أختي. Je choisis، أنا بختار، هنا verb choisir مجموعة تانية. Une glace à l'ananas، آيس كريم بالأناناس. Ma sœur، أختي، demande، طلبت une glace au chocolat، آيس كريم بالشوكولاتة. ممكن أختم أقول la glace est délicieuse، أي الآيس كريم يكون لذيذ. كتبت 5 جمل ببساطة، عبرت فيهم عن الشيء اللي أنا اشتريته من الحلواني والكمية وبغفان اللي هو الطعم. كده يبقى خلصنا درسنا النهاردة. عبرنا عن الكميات واتدربنا عليها. أدعوكم جميعا إن شاء الله للدخول إلى موقعنا للإجابة على التدريبات التفاعلية، وأتمنى لكم جميعا التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.